صباح الخير. أنا في معبد الدير البحري في غرب الأقصر، المعبد الجنزي بتاع الملكة حتشبسوت. من الحاجات اللي بتتكرر معايا كتير قوي لما باجي هنا وابدا بشرح المكان، بتقول لي هو المعبد ده تصميم حديث وتصميم قديم، لانه المنظر ده عامل زي الجاليريز الجديده بتاعه اخر 20 سنه اللي اتعملت في اوروبا، فالناس بيجي لها نوع من الالتباس، بتفتكر ان ده تصميم جديد، لكن ده مش جديد ولا حاجه. حتشبسوت ملكه من الاسره ال 18، الدوله الحديثه، يعني بتكلم 3500 سنه. حاجة تانية ناخد بالنا منها انه التصميم الحديث هو مش اول حد عمله حتشبسوت، او بالتحديد اللي عمله المهندس بتاعها اللي اسمه سنموت اللي هو مدفون في القبر ده. اوكي، الأوضة اللي مدخلها فلات زي ما احنا شايفين كده. ده المكان بتاع دفن الموظف الكبير اللي عندها، الوزير والمربي اللي كان اسمه سنموت، بس النهاية ما كانتش أحسن حاجة بينهم وبين بعض، نتكلم بعدين في الحكاية دي. فزي ما كنت بقول انه مش اول حد صمم المنظر اللي شكله حديث جدا ده كانت حتشبسوت او سنموت. اللي صممه كان ملك تاني اسمه منتوحتب نبحبة رع. منتوحتب نبحبة رع هو اللي بنى المعبد الجاهزي بتاعه اللي ظاهر قدامنا على شمال معبد حتشبسوت واحنا داخلين. منتوحتب نبحبة رع هو المؤسس بتاع الدولة الوسطى، اللي هو اقدم من حتشبسوت بحوالي 500 سنة. منتوحتب نبحبة رع من الملوك العظام جدا جدا اللي لحد ما مش واخدين حقهم اللي يستاهلوه. الراجل ده بعد فترة عصر الاضمحلال الأول واحتلال مصر فترة طويلة، هو اللي رجع نظام الدولة وبقى فيه تاني للقصر هيبة. كان وقتها حكام الأقاليم اللي هم عندنا كده زي نعتبرهم محافظين، كان كل واحد منهم بيعتبر نفسه هو الملك بتاع الإقليم اللي هو بيحكمه. لكن هو الراجل ده الملك منتوحتب بن بحيبة رع رجع الأمور، انصبها المظبوط، وحط كل واحد في محله، ورجع هيبة القصر وحكومة الدولة المركزية اللي بتحكم البلد. صباح الخير.